بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. مرحبا. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا
إن الشيطان كان للرحمن عصيا. الله يبارك الله يبارك كذا أحسن ما شاء الله. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. الله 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 سبحان الله. فاتبعني أهدك صراطا
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ووهبنا لهم من رحمتنا
صدق عليا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये अल्लाह का लफ्ज़ इतना बस प्यारा है। तो आप कहाँ से शुरू करते हो? रुकू में क्या पढ़ते हो? सजदे में क्या पढ़ते हो? आप भी क्या करो? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب
ये आवाज अभी इतनी प्यारी लगती है, जब ये मूसा ने सुनी होगी तो उसको कैसी लगी होगी? फिर बढ़िया। واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. بارك الله في عمرك ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله. واذكر في الكتاب إسماعيل ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي